بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، بفضل الله ونعمته ومنته تم اليوم الانتهاء من أعمال تركيب فير أراد نظام سيستم فير أراد كامل لصالة أفضل امرأة بمدينة تيمة دوار الدفاع المدني، وذلك بمجهودات الشباب والعمال والفنيين والمهندسين الحمد لله رب العالمين، وذلك كاملا تحت إشراف مؤسسة تغنية تيمة. مع تحياتي لكم مهندس على طيب حسن.